إلهنا الصالح أبو ربنا يسوع، نعظمك ونشكرك من كل قلوبنا من أجل يا رب هذه الفرصة، هذا اليوم الذي سمحت به أن نجتمع في هذا المكان. نشكرك لأنك أنت حاضر في وسطنا بحسب وعدك يا رب يسوع، حيثما اجتمع اثنان أو ثلاثة باسمي هناك أكون في الوسط. احنا بنعلن سلطان يسوع، حضور يسوع، بركة يسوع، بنعلن يا رب هيمنة سلطانك وحضورك بالروح القدس. نرش الأجواء بدمك يا رب يسوع، ندخل إلى محضرك بفرح بابتهاج، ندخل من خلال يا رب يسوع التوبة والرجوع من خلال دم يسوع اللي بيطهرنا من كل خطية. نعلن في هذه الليلة يا رب اسمك، ونربط القوي يا رب وننهب أمتعته، ونعلن يا رب يسوع سيادة الروح القدس على هذا المكان. سموات مفتوحة فوق هذا المكان، ملائكة تصعد وتنزل على هذا المكان. نعلن يا رب يسوع أنه جميعنا يا رب يسوع تسبينا بروحك، تسبينا بحضورك، تدخلنا دائرة محبتك، تحصر أفكارنا بفكر المسيح. أنا بستأثر كل فكر لسلطان وطاعة المسيح، بصلي وبربط وبنتهر كل روح تشويش، كل روح تشتيت بالذهن بالفكر، كل أرواح عاملة في الأجواء يا رب أنا بربطها باسم يسوع، وبعلن أن روحك وحده هو اللي مهيمن، هو اللي بسود، هو اللي بيملك على الأجواء بالروح القدس. أشكرك، بارك يا رب على يا رب اجتماعنا في هذه الليلة، على جميع اللي بتابعونا وكل يا رب يسوع اللي بتحدوا معنا في الروح. نعلن في هذه الليلة ذبيحة شكر وإكرام تصعد يا رب أمام حضرتك يا رب يسوع، حتى يا رب تكون ذبيحة مسائية نصعدها في هذه الليلة في اسم يسوع نصلي، آمين. مساء الخير، سلم على اللي حدك، قل له أهلا وسهلا فيك في بيت الرب. فرحانين نيجي من جديد نعبد الرب مع بعض، نقدم له ذبيحة شكر، ذبيحة حمد. خلينا بالفترة الجاي نيجي ونهيئ نفوسنا، نسكن أرواحنا قدام الملك، نيجي نطلب وجه الرب. بيقول من يصعد إلى جبل الرب ومن يقوم في موضع قدسه، الطاهر اليدين والنقي القلب، الذي لم يحمل نفسه للباطل ولا وعد وحلف كاذبا، يحمل بركة من عند الرب وبرا من إله خلاصه. تعالوا نسلم قلبنا وفكرنا، نسلم خوفنا وقلقنا وعدم إيماننا أمرات، ذلاتنا وضعفاتنا قدام عرش الرب. نيجي بالثقة نصعد لهداك الجبل، لجبل الرب، عشان نقعد ونهدى في محضره، نيجي ونسمع صوت الرب، شو هو مهيئ لي بهاي الليلة بهذا الاجتماع. إحنا هذا هو الجيل اللي طالب الرب بلهفة وبشوق، جايين نطلب رحمة وعون من عند الرب. من يصعد إلى جبل الرب، من يقوم في موضع قدسه، من يصعد جبل الرب.
القدوس أنه إلنا الثقة بالدخول إلى الأقداس بدم يسوع، اللي هناك ما فيش ظلام، ما فيش دينونة، ما فيش مذلة، ما فيش عداوة، ما فيش قيود، ما فيش انكسار، بل فرح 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 سماوي لا ينطق به ومجيد. أشكرك يا إلهي، أشكرك لأنك حررتنا من العبودية، أشكرك بدمك، بدمك على الصليب. دم الرب اشترانا وافتدانا من الهلاك، عنا ثقة بالدخول بجرأة للأقداس. مر بي
حروبات ولا قتل ولا نهب ولا ظلمة، بل هناك السلام والفرح الحقيقي، الفرح اللي لا ينطق به ومجيد، لأنه يسوع حبيبي حمل اللعنة عني وعنك هناك في الصليب. هو اللي بيحرر، هو اللي بيشفي، هو اللي بيخلص، هو صادق وأمين في وعوده، أبداً ما بتراجع عن ولا أي وعد هو وعده. محبته ثابتة وما بتتغيرش. أغلبكم نوقف كمان مرة مع بعض بالفترة الجاي ونسبح الرب ونقول له أنه ما فيش زيك إله يستحق التسبيح والحمد والشكر لشخصه. نقول له مع بعض مخلصي ذبحت. خلينا نوقف مع بعض. ¡Suscríbete!
مثل لك يا رب ولا مثل أعمالك. أنت الإله اللي إحنا جايين نعبده، أنت الإله اللي طالبين وجهه، أنت الإله القادر على كل شيء. جايين بهاي الليلة ونصرخ إلك، نصرخ أنك تيجي وتملك وتسود على بلادنا، على كورونا، على الشرق الأوسط كله. تيجي تسود بسلامك، تيجي تهدئ الأوضاع، تهدئ الحرب. خذ لحظات بينك وبين نفسك لدقيقة واحدة، وقف وقف بالثغر، صلي صلي واطلب وجه الأرض، اطلب سلام الرب يجي ويملى بلادنا. أصرخ للرب إنه يجي يحل بسلامه، يحل بروحه، يسكب من روحه على كل عطشان، على كل متألم، على كل موجوع. تعال وطالب الرب إنه يجي يعطينا جمال عوضا عن الرماد، دهن فرح عوضا عن النوح. عايزينك يا يسوع، عايزينك.
مزمور 23 كلنا بنعرفه. بحب نوقف مع بعض ونقرأ من مزمور 23 مع بعض بصوت عالي. الرب راعي فلا يعوزني شيء، في مراع خضر يربدني، إلى مياه الراحة يوردني، يرد نفسي، يهدني إلى سبل البر من أجل اسمه. أيضا إذا سرت في وادي ظل الموت لا أخاف شرا، لأنك أنت معي، عصاك وعكازك هما يعزيانني. ترتب قدامي مائدة تجاه مضايقية، مسحت بالدهن رأسي، كأسي ريا. إنما خير ورحمة يتبعانني كل أيام حياتي، وأسكن في بيت الرب إلى مدى الأيام. أمين. بالترنيم اللي قبل كنا نقول له إن هاجت الدنيا حوالي، إبليس مش راح يقوى علي لأنه يسوع ماسك بإيدي. قول إذا سرت في وادي ظل الموت لا أخاف شرا، لأنك أنت معي. أنا واثقة حتى إذا في أحلك المواقف اللي أنا موجودة فيها، يسوع معي وماسك بإيدي وبرعاني. ممكن أكون مرأت بتجارب عديدة وبطلع عليها من بعيد وبقول صح، الرب كان معي ورحمة الرب كانت معي ومحوطني. بس بحب أذكرك أنه نتذكر، وأنا أولها، أنه لما أنا بوقع في مشكلة أتذكر أنه خير ورحمة الرب معي كل وقت، قبل إسا بالوقت اللي أنا فيه وبعدين. إنما خير ورحمة يتبعانني كل أيام حياتي، كل أيام حياتي. الرب راعي، وبيت ربي أسكن.
كما باركتنا في تسبيحاتنا وفي عباداتنا. تعالوا مد ايدك يا اله القدوس على تقدماتنا واعطيانا لامتداد ملكوتك. انت قلت المعطي المسرور انت بتحبه يا الله. خلينا نكمل في عباداتنا نقول له روح الله القدوس تعال تعال، احنا بحاجه اليك، احنا بامس الحاجه لشخصك القدوس. تعال اسكن، تعال اسكن هون حوالينا في بيتنا في قلبنا. تعال واعطينا واروينا من نهرك، اعطينا من نبعك، فيض فينا الان، فيض فينا، اروينا بروحك القدوس. تعال اشعل فينا نار من جديد، الهب قلبي فيك. انا جاي وبعبر لك عن عطشي، عن عطشي وجوعي الك يا اله القدوس. وقف معي الفترة الجاي، تعال اطلب وجه الرب. اذا بعدك مش فايت وبعدك مش واصل لمرحلة انه انت حاسس حالك جاي تطلب وجه الرب وانت قاعد وعقلك مشوش، تعال بليز، تعال اقعد، تعال اركع، تعال تعال عند اقدام يسوع وقول له انا جاي اطلب وجهك، جاي اطلب وجهك، جاي اصرخ واطلب، انا بحاجة لإلك، انا بأمس الحاجة انه انت تكون معي. تعال اسكن، اسكن في قلبي. وقف معي وقول روح الله القدوس، روح الله قدوس.
فقت كل كلمة، فقت كل وصف،
فالتفت لأنظر الصوت الذي تكلم معي، ولما التفت رأيت سبع مناير من ذهب، وفي وسط السبع المناير شبه ابن إنسان متسربلا بثوب إلى الرجلين ومتمنطقا عند ثدييه بمنطقة من ذهب، وأما رأسه وشعره فأبيضان كالصوف الأبيض كالثلج، وعيناه كلهيب نار،
ورجلاه شبه النحاس النقي كأنهما محميتان في أتون، وصوته كصوت مياه كثيرة، ومعه في يده اليمنى سبعة كواكب، وسيف ماض ذو حدين يخرج من فمه، ووجهه كالشمس وهي تضيء في قوتها. فلما رأيته سقطت عند رجليه كميت، فوضع يده اليمنى علي قائلا لي: لا تخف، أنا هو الأول والآخر والحي، وكنت ميتا وها أنا حي إلى أبد الآبدين، أمين، ولي مفاتيح الهاوية والموت. أشكرك يا رب من كل القلب من أجل يا رب هذه الكلمات اللي بتتحدث عن عظمتك وعن جلالك وعن رهبتك وعن يا رب يسوع قوتك وعن سلطانك. شكرا يا رب لأنك أنت الإله المنتصر اللي غلبت وستغلب. شكرا يا رب لأنك أنت يا رب يسوع الحي إلى الأبد، كنت ميتا وها أنت حي إلى الأبد. شكرا يا رب لأنك انتزعت مفاتيح الهاوية والموت من سلطان الشيطان ووضعتها في سلطانك. شكرا يا رب لأنه نحن بقوة الله محروسين. أشكرك يا رب يسوع لأنك تتكلم إلى قلوبنا في هذا المساء وتأتي بصوت الطمأنينة: لا تخف، فإني أنا هو. شكرا يا رب لأنك أنت هو، هو أمسا واليوم وإلى الأبد. شكرا يا رب يسوع لأنك أنت الحي وستبقى حي إلى أبد الآبدين، الجالس عن يمين العظمة في الأعالي، فوق كل قوة، فوق كل رئاسة، فوق كل سيادة، فوق كل سلطان. شكرا يا رب يسوع لأنك أنت فوق الجميع العليون. شكرك يا رب لأنه يا رب يسوع الكل بيخضع يا رب يسوع، ويا رب قريبا ستشتو باسم يسوع كل ركبة ممن في السماء ومن على الأرض ومن تحت الأرض، ويعترف كل لسان أن يسوع المسيح هو رب لمجد الله الآب. نعطيك كل إكرام وحمد وشكر، رافعين ذبيحة التسبيح في هذا المساء أمام حضرتك، أمام عرش نعمتك. اقبلها يا رب يسوع، ذبيحة يا رب شكر، ذبيحة سرور، تشتمها فتنال الرضا وتبتسم لشعبك. كلم قلوبنا، علمنا، دربنا، فهمنا، افضح كل مخططات العدو قدامنا حتى نعرف نميز، حتى نعرف نغلب، حتى نعرف نعيش حياة منتصرة يا كما أنك أنت غلبت وانتصرت في صليب الجلجثة بالموت والقيامة. شدد شعبك، أعين عبدك، كلم قلوبنا، امسح الكلمة، المتكلم والسامعين بمسحة الروح القدس، ولإسمك كل المجد والإكرام من الآن وإلى الأبد.